Bonsoir à toutes et à tous. Salam alaikum. Madame Fatima طلبتني باش ندير فيديو explicative pour les profs اللي باغيين يشوفوا عدد التلاميذ اللي زاروا الموقع وشافوا les publications اللي درتو. و le site qui عندنا deux possibilités. الأولى هما l'identifiant ديال التلميذ وكاين aussi l'identifiant ديال les parents ديال التلاميذ. دونك أول حاجة خاصنا هي l'accès من ان ordinateur من téléphone portable ما كتخدمش هاد la fonctionnalité. Donc dès que vous êtes sur votre ordinateur, اول حاجه غديروا هي غتلونسيو la page Google Chrome. C'est le navigateur qui est en quelque sorte recommandé. من بعد كتدخلوا l'identifiant ديالكم والمot de passe بحال ديما. Donc la nouvelle mise à jour هي اللي كتكونسيستي هادي leçon دروس. Par exemple, انا اليوم publié الدرس ديالي كيطلع لي هاد ليكرون هذا بحال هكا، وهنا فين كيقول لك فو بار كي كيكتب لك العدد ديال التلاميذ وعدد ديال لي بارون اللي شافوا، وهنا شحال من واحد جاوبك. من بعد كندخلو il suffit juste de cliquer على هاد 17 على 138 تالي على حساب لي كلاس وعلى حساب العدد التلاميذ اللي كتقرب. من بعد كيتافيش لكم هاد لا فول. الا بغيتو تسهلوا عليكم لاطاش كتمشيو لهاد لا بارتي كلاس كتكليكيو عليها، كيعطيكم لوردر الفابيتيك سولون لا كلاس. هنا عندك السميه ديال التلاميذ واللي حداهم هادي راه شافوا بحال هذا امتى شافوا والتوقيت ما عادش دخل شافها. بيان سور عندكم على حساب الاقسام اللي بوبليتيو ليهم كيتافيشاو لكم السميت ديال التلاميذ، اي اشاك فوا اي تلميذ دخل وشاف راه عندكم هاد لا ميم شوز لا دات اي لور. هادي كيخص التلاميذ. بيان سور انا عندي 5 ديال الاقسام في المستوى الثالث اعدادي، دونك عندي السميه ديال التلاميذ كاملين، وعندي بيان سور هادوك اللي دخلوا. هذا بالنسبه اللي دخلوا بليدونتيفيون ديال التلاميذ. بالنسبه اللي دخلوا بليدونتيفيون ديال الاباء ديالهم هي في هاد لا دوزيام كولون. دونك سوفي اوسي دو كليكي غادي تقدروا تلقاو نفس السميه كتعاود. علاش؟ حيت كاين لو بارون بير وكاين لو بارون عاوتاني مير. دونك فو c'est-à-dire il a déjà consulté la date معاش و la date امتى و الوقيته بالضبط فين كونسلتا هادشي. في العدد ديال لي بارون غيكون اكثر كيف قلت لكم، حيت كاينين دي فخير جومو كوم باغ اكزومبل علاء ويزيد. دونك سي ان اكزومبل. دونك كاين ليدونتيفيون ديال الاب وكاين ليدونتيفيون اوسي ديال الام. دونك اللي دخل به راه ماشي مشكل. دونك هادو سي جوست ان ديتاي. لو بليز امبورطون هادي هي لا ديمارش اسويف. من بعد كاين بوست. البوست هي الاجابات. شكون اللي صيفط لك من شنو هو الخدمه اللي صيفط لك ولا شي سؤال صيفطوا لك شي تلميذ غتقدر تدخل ليه من هاد لا بارتي. دونك باغ اكزومبل جانا هبه سولاتني باش ندخل نشوف الميساج ديالها معاش صيفطاتو، كنكليكي على افيشي لي بوست. دونك فوالا ها الميساج اللي صيفطات ليا: bonjour monsieur, il faut écrire les réponses de lecture sur le cahier de lecture ou celui des exercices. صيفطاتو ليا اليوم مع الصباح، ومالوغوزمون ما كانتش خدامه داكشي علاش صيفط في الجروب ميساج. دونك ما قدرت نجاوبها حتى ل 15h44 وها الاجابه ديالي: bonjour Jana, vous pouvez écrire etc. Donc ici هذه هي en quelque sorte la procédure à suivre. هنا كاين عدد ديال لي ميساج، وهنا فين هاد لو بلس، هاد الرمز ديال لو بلس هو لا بوسيبيليتي فين تقدروا تجاوبوا الا صيفط لكم شي واحد شي ميساج. هنا كطابيو الميساج ديالكم باغ اكزومبل باب وتقدروا اجوتيو بيان سور ان فيشي لهاد التلميذ الا طلب شي ديالو. دونك هذه هي لا بروسيدور. جيسبر كو لا فيديو اي كلير. الا كان عندكم شي سؤال ولا شي اشكاليه تقدروا تواصلوا معايا، ما كاين حتى شي مشكل. السلام عليكم.